السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم كوني مبدعة. شكرا بزاف على المتابعة وشكرا على التعاليق اللي كتخليو ليا اسفل الفيديوهات اللي كتشجعني وكتحمسني واكيد كتخليني نحاول ندير مجهود اكثر باش نقدم لكم كل ما باستطاعتي. هاد النهار ان شاء الله البنات غادي نصوبوا مع بعضياتنا رايب منزلي بطريقه مفصله غادي ينجح معاك ولو انه سيتيه وعمره ما نجح معاك. هاد المره تابعي التفاصيل وانا متاكده بانك غادي تصاوبي الرايب في دارك. اول حاجه البنات غادي نحتاجوها لهذا الرايب كما كتشوفوا جوج ديال المواد لا غير. عندنا الحليب وكذلك عندنا الياغورت الطبيعي. بالنسبه للحليب كما كتشوفوا انا جبته من عند الجزار، يعني حليب بقر، يعني ماشي الحليب ديال لي بواط اللي كيكون معقم، لا، وانما الحليب ديال البقر يكون طبيعي ما تزاد ليه حتى شي حاجه. هنايا كما كتشوفوا انا عندي 4 يترو، يعني كل قريعه من هادو فيها 2 يترو، وبالتالي عندي 4 يترو. غادي ناخذ واحد الطنجره، غادي نوضع فيها الحليب ديالي وغادي نسخن هاد الحليب حتى نوصلو لدرجة الغليان. اول نصيحة البنات هنايا حاولوا ما تجهدوش بزاف النار، علاش؟ باش الحليب ما كيلصقناش في قاع الطنجرة. يعني كما كتشوفوا غادي نشعل النار ولكن غادي ندير نار متوسطة ماشي مجهدة بزاف. غادي نخليو الحليب ديالنا حتى يغلى، ولكن ما نجهدوش كما قلت لكم النار، ومره مره كنحركوا الحليب ديالنا. الا جهدنا النار بزاف وما حركناش الحليب ديالنا كتكون لنا واحد القشره في القاع ديال الطنجره، وديك القشره كتتحرق لنا مع الوقت. لذلك كنحاولوا ما نخليوش ديك القشره تكوننا، يعني نحاولوا نحركوا كل مره. كما كتشوفوا انا كل مره كنولي عنده وكنحرك الحليب ديالي. من بعد ما كيوصل لدرجه الغليان، ماشي صافي هنايا شفت بزاف ديال الطرق، انا سيتو مره وجوج وثلاثه وما كانش كيصدق معايا حتى لقيت الطريقه المناسبه. هنايا ملي كيغلي الحليب ماشي غير كيغلي الحليب وصافي نطفيو، لا البنات غادي نخليوه هنايا تقريبا نصف ساعه على عافيه مهيله. غادي نقصوا على البوطه ديالنا ونخليوه لمده نصف ساعه وهو كيغلي، وحنا كل مره كنوليو وكنحركوه. علاش كنديروا هذه المرحله؟ باش الحليب ديالنا يفقد نسبه لا باس بها من الماء، يعني داك الماء اللي فيه بزاف كيتبخر وكيولي الحليب ديالنا ما فيهش الماء وكيولي ثقيل. وهذا الشيء اللي كيخلي، هذا هو العامل الاساسي اللي يخلي الرايب ديالك كيكون ثقيل شويه وما كيكونش ميه، لان هذا هو المشكل اللي كيكون عندنا عاده. انا شخصيا ملي كنت كنصاوب الرايب ها هو يعني عقاد مزيان، ولكن كمان كيكون شويه ميه وما كيعجبنيش ديك لا تيكستور ديالو. هنايا من بعد ما غلى ليا الحليب ديالي وخليته نص ساعه هو كيتبخر منه داك الماء، نطفيو عليه ونخليوه يبرد حتى يوصل لواحد الدرجه اللي يكون فيها دافي، ماشي بارد بزاف ولكن دافي. ملي كنحطو فيها صبعنا ما كنتحرقوش ولكن كيكون فيه شويه ديال الدفا. كيتكون لنا ديك القشره، عندنا الاختيار سواء نحيدوها ولا ما نحيدوهاش. هنايا خديت الياغورت ديالي. شحال درت ديال الياغورت؟ بالنسبه للياغورت كندير 2 معالق للتر الواحد، يعني هنايا عندي 4 ديال الليترات، 4 يترو ديال الحليب. غادي نضيف له 8 ديال المعالق ديال الياغورت. فهذه هي الكميه المناسبه، كل لتر من الحليب 2 معالق ديال الياغورت. كما كتشوفوا خديت شويه من الحليب ضفتو لداك الياغورت باش كاين نصيحه اخرى قبل ما ننساها تفكرتها دابا. الياغورت البنات ما خصوش يبقى في الثلاجه، يعني ماشي حتى لاخر لحظه تحيدوه من الثلاجه وتستعملوه، لا، خصكم تحيدوه واحد 2 سوايع قبل حتى هو باش ياخذ درجه حراره الغرفه، ما يبقاش بارد. ملي كيكون بارد مع الحليب دافي ما كي ما كي كيفقد داك المفعول ديالو. فهنايا كما قلت لكم الياغورت دافي والحليب كذلك دافي، يعني ماشي دافي يعني سخناه وانما في درجه حراره الغرفه. بالنسبه للسكر البنات اكيد كل واحد كيضيف على حساب واش كيبغي حلو ولا ماشي. انا بالنسبه ليا كل لتر من الحليب ضفت له ملعقه واحده من السكر، ولكن ما كيجيش حلو يعني غير شويه.
بالنسبه اللي كيبغي الحلاوه يدير 2 معالق ديال السكر. انا درت غير معلقه واحده. صافي ملي كنحركو مزيان وكيندمج داك الياغورت وكيندمج داك السكر، هنايا كنصبو في قريعات ولا في كيسان ولا اللي بغينا. هنايا انا عندي هاد القريعات عندهم الغلاقه، مثلا غادي ندير في هادي عندها الغلاقه، ولا شكل اخر يكون اصغر. يعني داكشي اختياري، عندكم الاختيار ديروه فين ما بغيتو. عندي هاد الكويسات كذلك عندهم الغلاقه، ومن الاحسن يعني لا توفرنا على شي حاجه عندها الغلاقه ديالها كيكون حسن. يعني صافي يعني كنبلعوا الغلقه ديالو وكنخليوه ما كيوصلو حتى شي حاجه. الا ما عندناش شي حاجه عندها الغلاقه، مثلا ناخذ كويس عادي ماشي بالضروره، ناخذ كويس ونعمروه بداك الياغورت، بداك السائل اللي عندنا اللي باقي ما وصلش يكون رايب، يعني باقي راه سائل كما كتشوفوا. وداك الكويس نغلفوه بقطعه من البلاستيك الغذائي. فهنايا كما كتشوفوا غادي ناخذ داك الكاس وغادي نغلفوه بهذه الطريقه بديك القطعه ديال البلاستيك الغذائي. صافي هنايا البنات انايا فرشت واحد 2 ديال السرابت، فرشتهم هنايا في الكوزينه وستفت فيه ديك القراعي، ستفت فوقهم دوك القريعات اللي عندي. علاش انا درت هاد العمليه؟ حيت انا عندي الكوزينه سخونه. انا كعارفين دابا المشتا الصفاج اولا اللي كيسخن الدار يعني كيضل شاعل. الوغ خليت، ولكن نتوما اللي ما عندوش الدار سخونه من الاحسن كاين واحد الطريقه انكم تشعلوا الفران على 50 درجه، خليوه واحد 2 دقائق، طفيو عليه ودخلوا هاد لي بواط في داك الفران. هنايا هانتوما البنات من بعد ما خرجت الرايب ديالي من يعني غدا ليه هنايا غدا يعني ليله كامله، هانتوما بدا كيشد راسو. ولكن ملي كنوضعو في الثلاجه غادي نوضعو باقي في لانه هنايا باقي سخون، ملي غادي نوضعو في الثلاجه اكيد غادي يشد راسو اكثر. هنايا العلبه الكبيره يعني سواء الكويسات الصغار ولا حتى هاد العلبه الكبيره، لان تقريبا هاد العلبه كتاخذ شي يترو حتى هي. صافي هانتوما شوفوا واحد الشكل رائع البنات. هنايا باقي ما دقتوش لان ما باردش، ملي ما كيكونش بارد ما كيكونش بنين. فصافي هنايا غادي ناخذ ونحطو في الثلاجه. هنايا البنات من بعد ما حيدتو من الثلاجه ها هو كما كتشوفوا قساح، شفتوا لا تيكستور ديالو والمذاق ما نقول لكمش رائع. انا ديما كنبغي هذا الرايب المنزلي، كنموت عليه. ملي كنكون في المغرب كنمشي للمحلابات وكناكلو. هنايا في اوروبا ما كاين محلابات، فديما كنتشهاه. وبالتالي كما قلت لكم ملي نجحت وصاوبته فرحت بزاف، فقلت انني نشاركه معكم، وكنتمنى انه يعجبكم وتحاولوا يعني تصنعوه حتى نتوما في البيوت ديالكم. فوالا البنات، هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم وكنقول لكم بسلام عليكم الى الفيديو القادم.